الا عندك كميه ديال الصدر ديال الدجاج، اجي نقول لك شنو غتحضري بها. هادو راه كانوا عندي هاد التقيطعات من قبل، كنت دايراهم في الفريكو، غادي يكونوا شربوا العطريه مزيان، لان كنت شويتهم كانوا بقاو عندي وشاطو وخبيتهم في الفريكو. جبتهم وغادي ناخذ واحد الكميه ديال الصدر ديال الدجاج. عندي جوج صدور ديال الدجاج، الوزن ديال جوج دجاجات اللي حيدت ليهم الصدر ديالهم، غسلته بالملحه والحامض والخل. كذلك السكينجبير، اهم حاجه ان الدجاج نغسلوه بسكينجبير ضروري، والملحه والحامض باش كتحيد منه ديك الزفوريه. والسكينجبير كينشفو، كيعطي واحد المذاق اللي طري وزوين. كناخذ كذلك هنايا عندي داك الصدر ديال الدجاج، بالنسبه كنقسمو على جوج داك الصدر. وداك الراس اللي تيكون عندنا من الفوق يعني مهبر، كنقسموه هكاك على جوج، وكنقطعو على حسب الطول ديال الصدر ديال الدجاج. كنقطعوه مكعبات اللي تيكونوا هكا متساويين. بالنسبه للجهه اللي كتكون رقيقه، راه حنا ما كنقطعوهاش رقيقه بزاف، كنخليوها شويه هكا باش كيجي في القطيبات زوين، وكيجي حتى في العضه مزيان. من بعد ما كنقطعوه هكا مكعبات صغيره، كناخذ واحد شويه ديال الربيع، تقريبا واحد 2 معالق ديال القزبر ومعدنوس. من الاحسن انهم يكونوا طريين، بلا ما نديروا هذوك اللي كنكونوا دايرينهم في المجمد. من الاحسن يكون طري. اولا اللي كيكون عندكم يابس، يعني كتكونوا ميبسنو اولا شارينو. بالنسبه للقزبر والمعدنوس راهم كيتباعوا يعني يابسين، اولا كنحضروهم هكا في الدار بطريقه سهله. والا كنتو بغيتوا انني نحضرهم معكم، قولوها لي نوجد لكم ان شاء الله واحد الفيديو. هاد الساعه انا مبقاوش عندي. كنشلضوا عليهم